ايوا الدراري، اش اخباركم؟ نقدر نشري هذه في السوشيال ميديا، يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، تيك توك والجوع. انت هذه انا رشقت لي عليها صراحه، تقال ما ماشي من المفضلة ديالي، mais comme رشقت لي عليها، c'est vraiment ما حملش فيها بزاف ديال الحوايج. ما حملش هذا ال shifter هذا، وما حملش انه tout ولا touch، comme كلشي ولا comme touch screen، ما بقاش عندنا comme شي حاجة اللي comme physique. Puis troisième chose, c'est que هاد ال shifter هذا normalement كان هنا، puis تقدر حتى انا ما كنحملش les palettes، واخا كاين les palettes ما كنحملهم الصراحه. كيعجبني shifter انني ندوز vitesse كلها بوحدو. À part ça, c'est la mécanique solide, c'est vraiment comme solide, c'est la mécanique, bonne mécanique, elle accepte les modifications, différentiel كبير دوك الخلا، توربو كبرو، يعني كاع داكشي اللي كنا حنا كنديرو up في 7.5 جابوه déjà مدير في هاد ال 8 هادي. وهادي ال 8.5 اللي فيها l'écran كبيرة هنايا، كتبان لك l'écran كبيره. Puis داروا des modifications minimes esthétiques. À part ça, c'est vraiment nice, nice voiture. واش بان لكم الدراري؟ هادي ندير هادي في وغادي ناخذها من السوشيال ميديا، من انستغرام، فيسبوك، يوتيوب، خد هادي ولا اش بان لكم؟ صراحة تقال انا ما عمري درت comme les social media, comme AdSense ولا داك الشيء، mais دابا comme علاش لا؟ Stay tuned، هادي غناخذوها بالسوشيال ميديا.